السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشوفو تصحيح تمارين اللي مرتبطة بالوزن والكتلة. دونك دي زيكزيرسيس liés au cours de poids et masse. بالنسبة لهاد التمارين غادي نبداو بليكزيرسيس 1. دونك choisir la bonne réponse. عندنا des phrases وعطاونا les réponses A, B et C. L'énoncé 1: sur Terre, le poids d'un corps est dû à l'action de quoi. إذا بالنسبة للتعريف ديال لو بوا ديال الوزن قلنا لو بوا سي لا فورس داتراكسيون اكزيرسي بار لا تير سور ان كور، يعني هي القوة المطبقة من طرف الأرض. هنا عطاونا هاد لو بوا هذا دي الاكسيون دو كوا، التأثير ديال من واش دو لاتموسفير دو سولي او دو لا تير. إذا بيان سور بالنسبة حنايا عندنا في التعريف قلنا لا تير. relation entre le poids et la masse. إذا كنا شفنا في التعريف ولا في لا غولاسيون انتر لو بوا اي لا ماس شفنا العلاقه ما بين لو بوا لا ماس هي بي ايكال ام فوا جي. اذا ماشي هي ام ايكال بي فوا جي، ماشي هي جي ايكال بي فوا ام، ولكن ام فوا جي هي بي. هذا هو الجواب الصحيح. l'unité de poids est le poids c'est l'intensité de force. اذا le force il s'exprime en newton, pas en kilogramme et pas en gramme. اذا هنا نديرو le newton. Pour mesurer le poids d'un corps, j'utilise. Donc, le poids, c'est une force. Donc, l'intensité de poids, on utilise un dynamomètre. Donc, ça, c'est la bonne réponse. Pour mesurer la masse d'un corps, j'utilise. Donc, la masse, هي الكتلة. باش كيمكن لينا نقيسو الكتلة شنو كنستعملو؟ واش كنستعملو الدينامومتر؟ لا، إذا كنستعملو لا بالانس. إذا هذا هو الجواب الصحيح بالنسبة لينا. Donc la Terre, P égale à M fois G, Newton, dynamomètre et la balance. Ne pas confondre poids et masse. إذا هذا في التمرين غير باش يمكن لنا نفرقو ما بين لو poids و la masse. إذا في الدرس قلنا la masse c'est une quantité de matière. Il s'exprime en kilogrammes et se mesure avec une balance. Le poids c'est une force exercée par la Terre et les forces s'expriment en newton et mesurées par le dynamomètre. Donc la masse elle s'exprime en kilogrammes et se mesure avec une balance. نعم، إذا نديرو هنايا سهم والسهم الآخر في الكيلوغرام. إذا الكتلة كنعبرو عليها بالكيلوغرام وكنقيسوها بواسطة الميزان لا بالانس. لو بوا سي اون فورس، إذا سيكسبريم اون نيوتن، إذا كنعبرو عليها بالنيوتن ونقيسوها بواسطة جهاز دينامومتر. نعم. La troisième question, vrai ou faux. Donc la masse d'un objet est plus faible sur la Lune que sur la Terre. يعني كتلة جسم هي أقل ولا أخف على القمر بالنسبة للتير، بالنسبة للأرض. مثلا واحد الجسم إلا حطيناه في القمر غيكون الكتلة ديالو أقل من أننا نحطوه في الأرض. نفس الجسم خطأ، لأن قلنا أن لا ماس سي اون كونتيتي دو ماتيير كي اي انفاريابل، دونك سي اون فالور كونستانت. إذا دائما كتبقى ثابتة كيف ما كان المكان اللي نحطوه فيه. دونك سي فو. إذا شنو خصهم يقولوا لنا؟ لا ماس دان اوبجي إيت إيكال sur la Lune est égal à la masse de cet objet sur la Terre. Le poids d'un objet représente la masse qu'il contient. إذا حنا كنعرفوا بأن le poids c'est pas la masse. Le poids c'est une force et la masse c'est une quantité de matière. Donc la masse elle représente la quantité de matière. Le poids il représente la force exercée par la Terre. إذا هنا غادي نكتبوا faux. La masse d'un objet est invariante. نعم. إذا كتلة جسم هي غير متغيرة، يعني أنها ثابتة. نعم، إذا صحيح. invariante. L'intensité de pesanteur et le coefficient de proportionnalité qui relie le poids d'un objet et sa masse. إذا قلنا باش شنو هي الحاجة اللي كتربط لنا ما بين لو بوا ولا ماس، هي هاد الجهة هادي، وهاد الجهة هادي شنو سميناها؟ l'intensité de pesanteur. إذا سي فري. Donc l'intensité de pesanteur هي هاد. Plus l'intensité de pesanteur est importante, plus le poids est important. إذا شفنا في هذه العلاقة أن لا ماس كتبقى دائما ثابتة. إذا إلا هذا تزاد شنو غادي يوقع للبي؟ غادي تزاد. إلا هاد الجي نقصات غادي يوقع للبي أنها غتنقص. إذا كل ما كانت جي كبيرة كل ما كتكون بي كبيرة. دونك plus l'intensité de pesanteur est importante يعني كبيرة plus le poids est important. نعم، إذا صحيح. كذلك هنا لو بوا دان اوبجي est plus importante sur la Terre que sur la Lune. يعني أن وزن جسم في الأرض هو أكبر من الوزن ديالو على القمر، على سطح القمر.
نعم صحيح. علاش؟ لان الجي على الارض اكبر من الجي على القمر. الجي على الارض كتساوي لنا تقريبا 10، والجي ديال القمر كتساوي لنا تقريبا 1.6. اذا هنا بالنسبه للكتله ما كتغيرش، ولكن بالنسبه لو بوا كيتغير على حسب الاماكن اللي كيكون فيها داك الجسم هذا. دونك سي دونك بور ليكزارسيس 4 recopier et compléter، يعني هذا غادي نوليو نكتبوهم وغادي نعمرو هاد الفراغات اللي كاينين هنا بالكلمات المناسبه. Donc le poids d'un corps s'exerce suivant la du lieu. إذا بالنسبة قلنا لو بوا إلي ليي أو lieu، يعني لا ناتور دو lieu. إذا إلا كان واحد الجسم على الأرض ماشي يكون عنده نفس الوزن على القمر مثلا، ولا على المريخ، ولا على زحل مثلا. كذلك بالنسبة للأرض ماشي في جميع الأماكن كيكون عندنا نفس الوزن، لكن الكتلة قلنا كتبقى ثابتة. دونك لو بوا دان كور سيكزاكت سويفون لا ناتور دو lieu، يعني الطبيعة ديال داك المكان. لا ماس دان كور سيكسبريم اون، اذا كنا شفنا من قبل بلنا لا ماس سيكسبريم اون كيلوغرام. اذا هنا نقولوا لها اون كيلوغرام، اذا كنعبروا عليها بالكيلوغرام، كيلوغرام. دون لو سامبول هنا قالوا لناش لو سامبول ديال لا ماس، ولكن لو سامبول ديال الكيلوغرام. دونك دون لو سامبول اي كا جي، دونك لو سامبول ديال الكيلوغرام هي كا جي. Le poids d'un corps s'exprime, et dans le poids, c'est une force, donc il s'exprime en newton. L'intensité de force, newton. Le symbole N, le symbole de Newton, c'est N. En un lieu donné, le poids d'un corps est à la masse. Et donc, on a un مرتبط به, donc est proportionnel à la masse. Donc, دائما le poids est proportionnel à la masse. Le poids d'un corps du lieu où l'on se trouve، يعني قلنا أنه مرتبط بالمكان، donc elle dépend du lieu. Donc le poids d'un corps dépend يعني مرتبط du lieu où il se trouve. كذلك هنايا بالنسبة للانتنسيتي دو بوزونتور اللي هي جي sur la terre، donc سونوت بار جي. إذا شفناها في الدرس أننا كنقولوا لها جي هي شدة مجال الثقالة، et sa valeur est 10 كوا. إذا هنا غادي نديرو لونيتي هي نيوتن بار كيلوغرام، دونك نيوتن بار كيلوغرام. هذا بالنسبة لهذا التمرين، هذا التمرين الرابع. إذا دابا بالنسبة لهذا التمرين الخامس غنشوفو لا ماس دو لا كلي. إذا في هاد ليكسبيريونس عطاونا واحد المفتاح ان كلي وعلقوه في واحد الدينامومتر. دونك دوني لو نون اي لو سامبول دو لونيتي دو بوا. إذا كيف ما شفنا في التمرين اللي قبل أن لونيتي دو بوا شنو هي لو نيوتن، دونك لو نون ديالها هو لو نيوتن، لو سامبول ديالها هي ان. دونك ليكزارسيس 5 نقولو 1 لو نون هو لو نيوتن و لو سامبول سي ان. من بعد غادي نعطيكم يعني التمارين هذا التصحيح ديالهم مكتوب مزيان بواحد الطريقه اللي هي احسن. دابا فقط غادي نتبعوا الشرح ديال التمارين. إذا السؤال الثاني comment s'appelle l'instrument qui mesure le poids de la clé. إذا شنو كنسميو هذا الانسترومون اللي كيقيس لنا الوزن؟ إذا هذا كيتسمى لو دينامومتر. دونك دو غادي نقولوا دينامومتر. بالنسبة للثالث كيلي لانتونسيتي دو بوا دو لا كلي. إذا قلنا لانتونسيتي دو بوا غادي نشوفوها على حسب شنو كيعطينا هاد لو دينامومتر. إذا هنا كاينه صفر، هنا كاينه واحد. إذا صفر، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. إذا خمسة ديال التدريجات إلا قسمنا واحد على خمسة هي 0.2. إذا غنبقاو غاديين ب0.2. إذا صفر، 0.2، 0.4، 0.6، 0.8 وهنا واحد. إذا كنلاحظوا بأن هذه الإبرة تشير إلى 0.8. إذا هذه 0.8 وهنا عندنا نيوتن، يعني ما نضربوها في والو، نضربوها غير في نيوتن. إذا هنا نكتبو 3. لانتونسيتي دو بوا كنديرو لها بي وما كنديروش سهم. إذا شحال كتساوي لنا 0.8 نيوتن. إذا هذه لانتونسيتي دو بوا. لا كاتريام كيسيون قالوا لنا اون ديدوير لا فالور دو لا ماس دو لا كلي. هنا بالنسبة لينا كيفاش نديرو نحسبو لا ماس؟ غنستعملو علاقة اللي هي بي كتساوي لنا ام فوا جي. إذا اون utilise لا غولاسيون بي ايكال ام فوا جي. حنا غادي نحسبو لا ماس. إذا خصنا نخرجو لا ماس اكوا ايكال لا ماس. إذا هذه كانت عندنا الجداء، فاش كنمشيو لهنا كتولي القسمة، كتولي هنا في المقام. دونك بي سور جي. علاش؟ لأن كان دائما فاش كنرجعوها للطرف الآخر كتغير هاد الإشارة. في شنو كتقابلها؟ كتقابلها القسمة.
إذا نقسمو عليها دونك بي سور جي. شحال كتساوي لنا هاد بي سور جي؟ حنا بالنسبة لينا بي شحال هي 0.8 نيوتن، والجي ما عطاوهالناش هنا في التمرين، ما عطاوناش الجي، ولكن حنا كنعرفو بان الجي سور تيغ تقريبا كتساوي لنا 10. اذا الا ما عطاوهالناش دائما كنكتبو جي ايكال 10 نيوتن بار كيلوغرام. دونك ام ايكال 0.8 سور 10 اللي هي الا قسمنا 0.8 على 10 تعطينا 0.08، وشنو نكتبو كيلوغرام، لاننا حنا كنحسبو لا ماس. هاد النيوتن غتمشي مع النيوتن غتبقى لنا غير كيلوغرام. دونك 0.08 كيلوغرام الا بغينا نحولوها للغرام كنضربوها في 1000 غادي تعطينا 80 غرام، ولكن يمكن لينا نخليوها غير هكذا 0.08 كيلوغرام. نعم، اذا هذه هي كيفاش كنحسبوا لا ماس. Alors pour cet exercice là, dans l'exercice 7, représenter le poids. Donc donner les quatre caractéristiques du poids de la pomme. هنا علقنا واحد التفاحة في الدينامومتر. إذا ناخدو les caractéristiques du poids de la pomme. شنو هما les caractéristiques du poids؟ كاين point d'application, droite d'action, le sens et l'intensité. Le point d'application, la droite d'action et le sens دائما ما كيتغيروش بالنسبة لو poids. دونك هادي شنو كنسميوها؟ كنسميوها لو سونتر دو غرافيتي. إذا دائما مركز ثقل الجسم هو نقطة ديال التأثير، لو سونتر دو غرافيتي ديال داك الجسم اللي كيتطبق عليه القوة ديال الوزن اللي هي لا بوم. إذا هنا ديال لا بوم. علاش؟ لأن هنا قالوا لنا لا بوم، إذا هي لو بوا دو لا بوم. إذا هذا هي الجسم اللي غادي ناخدو لو بوا ديالو. دونك لو سونتر غرافيتي دو لا بوم G. La droite d'action. La droite d'action est toujours, c'est le vertical qui passe par le centre de gravité. Donc هنا غنكتبو vertical qui passe, ou la passant par G, par le point G. Le sens est toujours vers le bas. Donc هنا غادي نكتبو vers le bas ولا de G vers le bas بحال vers le bas. الانتونسيتي غادي نشوفوها على حسب شنو عطانا الدينامومتر. اذا هنا واضحه اننا شحال لاش كتشير لنا الدينامومتر الى هاد القيمه هذه اللي هي 2، دونك 2 نيوتن. اذا هنا غادي تكون عندنا الانتونسيتي بي ايغال 2 نيوتن. اذا هادو لي كاركتيرستيك. La deuxième question, schématiser l'expérience, يعني غادي نرسمو هاد l'expérience ci-contre et représenter le poids de la pomme en utilisant l'échelle 1 cm pour 1 نيوتن. اذا باش يمكن لنا نديرو لا ريبريزونطاسيون خصنا نعتمدوا على هاد لي كاركتيرستيك وعلى ليشيل. اول حاجه كنشوفوا شحال عندنا في ليشيل. دونك ليشيل اللي عطاونا تما 1 سنتيمتر بور 1 نيوتن. دونك 1 سنتيمتر بور 1 نيوتن. هنا عندنا في بي كتساوي لنا 2 نيوتن، يعني هنا لا درنا علاقه ثلاثيه، واحد في جوج هي جوج مقسومه على واحد. دونك 1 سنتيمتر فوا 2 نيوتن سور 1 نيوتن. اذا هذه راه سهله، فقط غادي نديرو واحد في جوج هي جوج على واحد هي 2 سنتيمتر. اذا بالنسبه لهاد لو فيكتور غادي يكون الطول ديالو 2 سنتيمتر. قلنا هنا لو بوين دابليكاسيون سي لو سونتر دو غرافيتي دو لا بوم جي. بالنسبه لا بوم لو سونتر دو غرافيتي ديالها هي هاد النقطه، هي هاد النقطه جي. اذا هاد اللي كاينه في المركز، اذا هي مركز ثقل الجسم. هادي راه ما كايناش في لا سيرفاس دو لا بوم، ما كاينش في الوجه ديال التفاحه، ولكن كاين لداخل في التفاحه في الوسط ديالها. نعم، لا droite d'action c'est le vertical qui passe par G. إذا هاد لو فيرتيكال غادي يكون هو لو droite d'action vers le bas. إذا غنطلقو من G وغادي ننزلو للأسفل. بشحال غادي ننزلو؟ بجوج سنتيمتر. علاش؟ لأن هنا لقينا 2 نيوتن هي 2 سنتيمتر. غادي نديرو هنايا الأصل ديال السهم وهنا الطرف ديالو. إذا هذا بالنسبة لهاد لو دوزيام كيسيون. لا تخوازيام كيسيون كالكولي لا ماس دو لا بوم. إذا بحال بنفس الطريقة اللي شفنا قبيلة، أننا كنديرو P égale à M fois G. دونك ام ايكال ا بي سور جي. هنا بالنسبه اللي ما عرفش ينتقل من هنا لهنا يحفظها. اذا دائما بي كتساوي لنا ام كتساوي لنا بي على جي. علاش؟ لان بي هي ام فوا جي. اذا عندنا بي ايكال 2 نيوتن. اذا كنا حسبناها في لانتونسيتي. جي قلنا هنا ما عطاوناش جي كذلك، اذا جي نكتبوه 10 نيوتن على الكيلوغرام. دونك ام ايكال شنو هي بي هي 2 مقسومة على 10 نيوتن سور كيلوغرام. دونك 2 سور 10 هي 0.2. هاد نيوتن كتمشي مع نيوتن، كيلوغرام غادي تولي لنا هنايا دونك 0.2 كيلوغرام. دونك هادي هي لا ماس دو لا كلي ولا دو لا بوم عفوا. بالنسبة لهاد ليكزيرسيس قالوا لنا سور اون بلانيت انكوني، يعني في واحد الكوكب غير معروف.
Ahmed est un martien dont la masse sur Mars est de 50 kg. إذا هذا أحمد عايش في المريخ مارس. الكتلة ديالو هي 50 غرام كيلوغرام. Donc quelle est la formule reliant le poids et la masse؟ إذا كنا شفنا في الدرس أن le poids et la masse donc P égale à M fois G. هذه هي le poids et la masse, la relation qui relie le poids et la masse. Quel est son poids sur Mars؟ Donc باش نعرفوا le poids sur Mars شنو خصنا la masse وخصنا G sur Mars. G sur Mars عطاوها لنا هنا في المعطيات. إذا هنا كاين واحد المجموعة من المعطيات اللي فيهم لي بلانيت وفيهم هاد لانتونسيتي دو بوزونتور. إذا عندنا ميركور 3.7 فينوس تير مارس جوبيتر ساتورن اتسيتيرا. إذا حنا خصنا مارس شحال هي الجي ديالو هي 3.7. إذا هنا غادي نشوفو أن دونك P égale à M fois G. Donc la masse هي 50 kg و G sur Mars هي 3.7 نيوتن par كيلوغرام. إذا غادي نستعملو هاد العلاقة مباشرة. إذا P كتساوي لنا 50 ونضربوها في 3.7 اللي غادي تعطينا 185 نيوتن. نعم. إذا هادي هي لو بوا دو أحمد sur Mars. La troisième question قالوا لنا cet été أحمد a prévu de venir au Maroc. يعني في هاد الصيف غادي يجي للمغرب. إذا هو كان في المريخ بطبيعة الحال المغرب كاين في لاطير. إذا جا لاطير. دونك quelle sera sa masse sur terre؟ إذا بالنسبة لهاد السؤال الثالث أول حاجة قالوا لنا لا ماس. حنا كنعرفوا بأن لا ماس c'est une quantité invariable. دونك c'est une quantité constante. إذا غادي تبقى هي نفسها دائما 50 كيلوغرام. علاش؟ لأن الكتلة ما كتغيرش فين ما كان هو سواء على مارس ولا على لا لون ولا على فين ما بغا يكون. Donc puisque la masse est invariable et constante, c'est-à-dire que دائما la masse de Ahmed M égale à 50 kg. Très bien. La deuxième question, quel sera son poids؟ هنا قالوا لنا le poids sur la Terre. هنا حسبنا le poids sur Mars دابا غادي نحسبوها sur la Terre. Pour calculer le poids sur la Terre دائما نستعملوا نفس العلاقة. Donc P égale à M fois G. La masse هي 50 كيلوغرام و G ما غاديش نديرو هادي ولكن نديرو sur la Terre. إلا مشينا هنا للجدول بطبيعة الحال ما غاديش نكتبو 10 لأن عطاونا في الجدول شحال كتساوي لنا هنا 9.8. دونك لا تير G sur Terre est 9.8. إذا ما غاديش نكتبو 10 بحال اللي درنا في التمارين السابقة لأن الآن عطاونا شحال كتساوي لنا G. دونك G égale à 9.8 نيوتن par كيلوغرام. دونك M ولا P égale لا ماس اللي هي 50 كيلوغرام نضربوها في 9.8 غتعطينا جو بونس 490. Donc 490 newtons. C'est-à-dire le poids sur la Terre. L'été dernier, يعني في الصيف الماضي, elle était partie sur une autre planète. إذا مشى لواحد الكوكب واحد آخر. Son poids était alors 520 نيوتن. إذا في هذا الكوكب كان عنده الوزن ديالو كيساوي لنا 520 نيوتن. Sur quelle planète était-il allé؟ إذا فين مشى؟ باش نعرفوا الكوكب اللي مشى ليه خصنا نحسبوا الجي لأن كل الكوكب عنده واحد l'intensité de pesanteur différente. باش يمكن لينا نحسبوا الجي دائما كنعتمدوا على نفس العلاقه هذه بي كتساوي لنا ام. دونك بي كتساوي لنا ام فوا جي اكوا ايغال دونك جي ايغال بي سور ام لان هاد ام غادي نرجعوا لهنا كنسفي غادي تولي مقسومه عليها. دونك جي كتساوي لنا بي سور ام. عندنا هنايا بي شحال ولات؟ بي هي 520. اذا بي غادي نستعملو ديال هاد لو بلانيت هذا اللي هي 520 نيوتن. لا ماس اكوا ايغال لا ماس. اذا قلنا بان لا ماس ديالهم كتغيرش هي 50 كيلوغرام في اي كوكب مشى ليه. دونك 50 كيلوغرام. دونك بي ولا جي ايغال ا بي هي 520 نيوتن على 50 كيلوغرام اللي هي 520 الى قسمنا 20 تعطينا 10.4 نيوتن على الكيلوغرام. اذا الان حنا عرفنا الجي. هاد الجي هادي ديال هاد الكوكب هي 10.4 نيوتن. إذا نمشيو للمعطيات اللي عندنا في الجدول شكون هي اللي عندها 10.4 فهادو كاملين غادي نلقاو هي ساتورن يعني زحل. إذا هاد الكوكب هذا ساتورن هو اللي مشالو أحمد. دونك سا سي ساتورن. من بعد أنا قلت لكم غادي نكتبها بواحد الطريقة اللي هي منظمة وغادي نعطيها لكم. دابا الآن السؤال اللي موراه يعني السؤال رقم 5 قالوا لنا هنا sur quelle planète aurait-il le même poids que sur Mars.
اذا قلنا بان بي كتساوي لنا ام فوا جي، هاد ام دائما ثابته. باش يمكن تبقى عندنا هذه ثابته خصنا حتى هذه تكون هي نفسها ما تغيرش. الا تغيرت جي كتغير بي. اذا فواحد لو بلانيت غيكون عنده لو ميم بوا بحال مارس، الا كان الجي ديال داك لو بلانيت بحال مارس. الا مشينا هنا شفنا مارس نلقاو 3.7. شكون هو اللي عنده حتى هو 3.7 بحال مارس؟ اذا هنا الا شفنا هادو كاملين نلقاو ميركور. اذا الا مشى لمارس غادي يكون عنده واحد لو بوا، الا مشى لميركور غيكون عنده لو ميم بوا. علاش؟ لان الجي ما تغيراتش، بقات هي نفسها. دونك هي 3.5. دونك شنو هو هاد لو بلانيت؟ sur quelle planète aurait-il le même point que Mars؟ سي ميركور. بالنسبه لهاد ليكزارسيس 10، اذا قلنا مصطفى souhaite connaître la masse de son cahier. اذا هو بغى يعرف لا ماس ديال لو كاي ديالو، مي il ne dispose pas de balance. اذا ما عندوش ميزان ولكن بغى يعرف الكتله ديال هاد الكاي هذا. donc il lui propose d'utiliser un dynamomètre. il réalise alors l'expérience suivante. اذا دار هاد التجربه، احمد قال له استعمل لو دينامومتر باش يمكن لك تعرف لا ماس. ولكن لو دينامومتر كيعطينا لو بوا ماشي لا ماس، ولكن يمكن لينا نخرجوا لا ماس. دونك quelle est la masse de son cahier? Pour répondre à la question, rédiger un compte rendu en utilisant les expressions suivantes. donc je sais que, j'observe que et j'en déduis. اذا هنا غادي نستعملوا دينامومتر باش نعرفوا الكتله ديال هذا. اذا حنا كنعرفوا دائما هاد العلاقه، خصكم دائما ما تنساوهاش، دائما بي كتساوي لنا ام فوا جي دائما. اذا باش نعرفوا لا ماس بحال درنا في التمارين السابقه، ام ايكال بي سور جي. الا قلنا بي ايكال ام ايكال بي سور جي، لو بوا شحال كيساوي لنا هنا لو بوا؟ اذا الا مشينا هنا للدينامومتر غادي نلقاو، نلاحظوا مزيان بان هاد الابره كتشير لهاد التدريج هادي. اذا هي 2.6 ولكن ماشي 2.6 نيوتن. علاش؟ لان هنا عندنا 5 نيوتن. اذا 5 نيوتن فوا 2.6. علاش؟ لان هنا ما كايناش غير واحد ان ولكن 5 ان، شفناها في الدرس ديال لي فورس. دونك بي ايكال 2.6 فوا 5 نيوتن اللي هي كتساوي لنا، الا حسبنا هنا غادي نلقاو 13. نعم، دونك 13 نيوتن. اذا هادي هي بي. الجي هنا ما عطاوناش كذلك. الجي فاش ما كيعطيوناش الجي كنستعملوه هي 10 نيوتن بار كيلوغرام. صافي. اذا غنديرو ام شحال كتساوي لنا بي على جي اللي هي 13 نيوتن على 10 نيوتن على الكيلوغرام اللي هي 1.3 كيلوغرام. دائما نتابعوا الوحده لان الوحده كتكون مهمه بزاف. اذا لا ماس الوحده ديالها تكون هي الكيلوغرام. فاش كنحسبوا بي هذه كتكون لو نيوتن هي لونيتي ديالها، جي نيوتن بار كيلوغرام. اذا كل وحده وكيفاش كتكون. دونك بوغ لو 11 اكزرسيس مو كروازي. اذا هنا غادي نملأو هذا الجدول انا ملأته سابقا. دونك غو كوبيي كومبليتي لا غي. دونك لونيتي دو لا ماس دون لو سيستيم انترناسيونال دونيتي. شنو هي الوحده ديال الكتله في لو سيستيم انترناسيونال؟ هي الكيلوغرام. اذا هنا في الاولى غادي نكتبو كيلوغرام. La force exercée par la Terre sur un objet proche. القوة اللي كتطبقها الأرض على الأجسام قلنا هي لو بوا، هي الوزن. هنا دو غادي نكتبو بوا. ne dépend que de nombre et la nature des atomes qui constituent un objet. إذا شنو هو اللي كيتعلق فقط بلا ناتور ونوع وعدد الذرات اللي كتكون الجسم هي لا ماس. إذا هنا غادي نكتبو ماس. هنا بالنسبه لينا هذه غادي تكون زايده، ويمكن لنا نكتبو هنا او نكتبو هنا او، لان هذه ما غاديش تكون متعلقه بهذه، غادي تبقى فارغه نديرو فيها الحرف اللي بغينا. اذا ممكن اننا نكتبو ماس ومن بعد هذه غادي نكتبوها بوحدها. دونك سي لا ديريكسيون دو بوا. اذا دائما لا ديريكسيون دو بوا اي فيرتيكال. اذا داك لا ديريكسيون الاتجاه ديال الوزن كيكون راسي ولا عمودي. دونك سي فيرتيكال. اذا نكتبو في 4 فيرتيكال. l'unité de l'intensité de poids كيف ما شفنا في التمارين اللي من قبل ان l'unité de l'intensité de poids هي لو نيوتن. اذا هنا غادي نكتبو نيوتن. Alors pour l'exercice 13, donc plusieurs scénarios possibles. Pour chacune des villes A, B et C, désigne le personnage est représenté par une flèche, le sens et la direction de son poids. إذا هنا مثلوا لنا واحد الشخص واقف في واحد المكان من الكرة الأرضية. إذا دائما لو بوا ديالو قلنا اي فيرتيكال اي ديريج فيغ لو با. لكن هاد لو با هادو حنا غادي نشوفو شنو كيعني.
اذا هنا عندنا المجسمات ديال الكره الارضيه، وبطبيعه الحال في كل نقطه من نقاط الكره الارضيه غادي نشوفوا شنو غادي يوقع. اذا هنا مثلا الا كان هنا لو بوين، اذا قلنا لو فيرتيكال، كيفاش فيرتيكال؟ دائما لو فيرتيكال سور كوا؟ اذا عمودي على ماذا؟ عمودي على سطح الكره الارضيه، هذا هو السطح. اذا العمودي عليها ما غاديش يكون هكذا ولا غادي يكون هكذا، كيكون هكذا وكيتجه نحو لو سونتر دو لا تير. اذا كيتجه نحو مركز الارض. اذا الا بغينا نديرو هنايا اون فلاش بحال هكذا، غادي نديرو اون فلاش كي ديريج فيغ لو سونتر دو لا تير. كذلك هنا غنديرو اون فلاش كي ديريج فيغ لو سونتر دو لا تير. حتى هنايا غادي نديرو بحال هكذا. اذا هنا انا رسمت هاد الاشكال، اذا هنا ا دونك elle dirige vers le centre، B elle dirige vers le centre، واللي كيكونوا في سي elle dirige vers le centre. هذا هو لو بوا دائما كنرسموه انه عمود على سطح الكره الارضيه ويتجه نحو مركزها. Les habitants de la ville C ont-ils la tête en bas؟ بالنسبه لهاد لي زابيتون اللي كيكونوا في سي، واش كيكون عندهم لا تيت اون با؟ بطبيعه الحال نعم، كيكون عندهم لا تيت اون با. طومبتيل فيغ لو با، اذا واش كيسقطوا للاسفل؟ اذا قلنا شنو هو لو بوا؟ سي لاتراكسيون، لا فورس داتراكسيون اكزيرسي بار لا تير. اذا هي القوه الجاذبيه اللي كديرها الارض. الجاذبيه يعني انها كتجذب الاجسام نحوها. اذا هادو اللي عندهم الراس ديالهم الاسفل، واش غادي يطيحوا للاسفل؟ لا، اذا غادي يبقاو متشبتين بالارض. علاش؟ لان le poids il se dirige vers le centre de la terre. إذا أنا كتبت هنايا les habitants de la ville C ne tombent pas vers le bas car le sens du poids est toujours vers le centre de la terre. Donc elle est orientée vers le centre de la terre. Les habitants, que va-t-on observer si on lâche un objet d'un immeuble de la ville B؟ مثلا عندنا واحد ليموبل في هاد لا فيل، في هاد المنطقة هادي. الى لحنا واحد الجسم واحد ليموبل، قمنا باسقاطه، اذا شنو غادي يوقع له؟ سوف يسقط على الارض. اذا ماشي غادي يسقط هنا فيغ لو با، ولكن فيغ لو با بالنسبه لداك لا فيل. دونك سي اون لاش ان اوبجي، اذا غادي يمشي لنا فيغ لو سونتر دو لا تير. دونك سي اون لاش ان اوبجي دو لا فيل بي d'un immeuble, donc elle va tomber sur la surface de la terre parce que la force du poids se dirige toujours vers le centre de la terre. إذا هنا غادي يكون عندنا لو بوا ديال داك لوبجي، وبالتالي غادي يمشي لنا نحو هذا المركز ديال الأرض. La quatrième question، pourquoi les océans restent-ils accrochés à la surface de la terre؟ إذا هنا فاش كنشوفوا الأرض أن كيكون عندنا الماء ديال المحيطات كيكون هنا وكيكون هنا وكيكون هنا. اذا علاش هادو كينزلوا للاسفل، ولكن علاش هادو كيبقاو دائما ملتصقين بالارض؟ اذا ما كيمشيوش للفضاء الخارجي. علاش؟ لان قلنا دائما ان لو بوا دان كور اي سو ديريج فيغ لو سونتر دو لا تير. اذا فين ما كان هذا الماء في هذه الكره الارضيه غادي يتجه نحو المركز ديال الارض. اذا سواء كان هنا ولا هنا ولا هنا. وكذلك الارض عندما تدور فهادوك اللي كيكونوا هنا كيرجعوا لهنا، ولكن دائما كتجذبهم الارض نحوها. دونك لا فورس داتراكسيون، هادشي علاش سميناها لا فورس داتراكسيون، قوه الجاذبيه. دونك لا تير exerce une force de poids sur tout objet appartient à son champ de pesanteur اللي هو champ de gravité. اي جسم كيكون في المجال ديال ثقل الارض فهي تجذبه. Donc et puisque les océans se trouvent à la surface de la terre, donc ils sont attirés par la terre. إذا كتجذبهم الارض، c'est-à-dire ils restent accrochés à la surface de la terre. بالنسبه لهاد لو ديرني اكزرسيس اللي غادي نشوفو هنايا، لا بال اون شوت ليبر، يعني كره في سقوط حر. دونك اون بال لاشي سون فيتيس انيسيال اي سومي ا دو فورس، سون بوا اي لا فورس اسوسيي ا لاكسيون دو كونتاكت دو لير. اذا الى قمنا بترك واحد الكره تسقط بدون سرعه بدئيه، سون فيتيس انيسيال، يعني ماشي حنا اللي غادي نعطيو هذاك السرعه، ولكن فقط غادي نطلقوا منها. دونك اي سومي ا دو فورس، لو بوا اذا بطبيعه الحال الوزن ديالها، et la force associée à l'action de contact de la terre. بطبيعة الحال تأثير الهواء لأنه كيقيسها الهواء، ولكن حنا on ne tient pas compte ici l'action de l'air. إذا ما غاديش ناخدو بعين الاعتبار داك التأثير ديال الهواء، ناخدو فقط التأثير ديال الكرة ديال الأرض على هاد الكرة هادي. on dit alors que la balle est en chute libre. إذا كنقولو أنها في سقوط حر لأنها تخضع فقط لقوة الوزن. observez la chrono فوتوغرافي. إذا هذه اون كرونو فوتوغرافي، يعني واحد التصوير اللي هو متتالي، غير كنشوفوا لي بوزيسيون ديالو. إذا هادو ماشي كرات ولكن لي بوزيسيون دو لا بال.
de la chute libre d'une balle de ping-pong. Donc préciser à quoi est due la mise en mouvement de la balle. إذا حنا قلنا ما عطيناهاش سرعة، فقط قمنا بترك تلك الكرة، لكن كنلاحظوا بأنها كتسقط. شكون اللي كيعطي هذاك التحرك ديالها؟ إذا التحرك ديالها est dû à la force d'attraction de la Terre. Donc c'est le poids. Donc la mise en mouvement de la balle est due à l'action de la Terre. يعني la force d'attraction de la Terre, c'est-à-dire le poids de ce corps. La deuxième question, indiquer comment évoluent les distances entre deux positions successives au cours du temps. إذا كنا شفنا بالنسبة للمسار أن شنو معنى المسار، أنه هو les positions successives parcourus par un corps. يعني هذا الجسم هذا خدنا هذا المسار هذا وخدار هذه المواضع متعددة. هذه المواضع كتكون في نفس المدة الزمنية. إذا إلا لاحظنا هنايا من الفوق للأسفل، لأن الكرة تسقط إلى الأسفل، كنلاحظوا بأن هذه المسافات ما بين جوج المواضع شنو كيوقع لهم، واش كيتزادوا ولا كينقصوا ولا كيبقاو هما نفسهم. إذا لاحظنا مثلا هذه البوزيسيون هذه صغر من هذه البوزيسيون صغر، إذا كتزاد المسافة ما بين دو بوزيسيون. فاش كتزاد المسافة ما بين دو بوزيسيون دونك اون دي كو les distances entre deux positions successives au cours du temps augmentent. Là, donc on observe que lors de la chute libre de la balle, les distances entre deux positions successives augmentent au cours du temps. Et puisque les distances entre les positions successives augmentent, donc comment varie la vitesse de la balle؟ إذا بما أن داك les distances كيتزادوا في نفس المدة الزمنية، إذا هنا شفنا بأن la nature du mouvement كتكون accélérée, donc la vitesse augmente. Donc la distance entre deux positions successives augmente, donc la vitesse aussi augmente. السرعة كتزاد علاش؟ لأن المسافات ما بين جوج المواضع متتالية في نفس المدة الزمنية كيتزادوا، إذا السرعة كتزاد. Nommer l'objet responsable à l'action qui engendre cette modification de vitesse. إذا علاش كتزاد هاد السرعة؟ علاش كتغير السرعة؟ شكون هو الجسم المسؤول على هاد الزيادة ديال السرعة؟ هو طبيعة الحال هي الأرض، لأن الأرض هي اللي كتطبق لنا تأثير على هاد الكرة. Donc l'objet responsable à l'action qui engendre cette modification de vitesse est la Terre. إذا هذا فيما يخص هاد التمارين ديال هاد اليوم. نتمنى أن كل شيء يكون مفهوم. ومن بعد إن شاء الله غادي ندير واحد السلسلة ديال التمارين، اون سيري ديكزارسيس اللي يكون فيها لي فورس، يكون فيها ليكيليبر، ويكون فيها هاد لو بوا اي لا ماس. وغادي نجمع هاد الدروس بثلاثة وغادي نديروهم في واحد لا سيري وغادي نصحوها إن شاء الله فيما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.